إيرنا هي ماي مسبة، طبعا هي وكالة أنباء إيرانية. وكالة الأنباء الإيرانية إيرنا لأول مرة تنشر خبر أنه الحكام الجدد اقتربوا من السيطرة الكاملة على سوريا، بإشارة لاتفاق الحكومة مع قسد وتفكيك قسد. طبعا بعكس أبواق قسد أمثال سمير متيني وهالشلة المطبلين المزمرين اللي عم بيروجوا للعالم انه هن كانوا بشمال شرق سوريا، هلا صاروا بكل سوريا، قسد هلا صارت بكل سوريا. طبعا اكيد ايرنا اصدق من قسد وزمامير قسد، وكل الشعب السوري بيقول لك رغم خلافنا مع ايران انه ايرنا اصدق من ابواق قسد. اكيد ما في شك انه ايرنا الوكالة الإيرانية للإعلام أصدق من أبواق قسد.